سلام. قال وسلام يا نسل السلالات الغفايف، ساس المكارم والمهابة والشهامة، مهما الرجال قد وصل كسر داكف مهما يكون السد بيفتك الهامة. في هيبتك في هيبتك تاريخ وقال وقوله، يا من إذا ما احتك الزمان مشتد باسه وقسمته بين البلاد وفضل الهولة. سلام يا سليل الوجود، المكسب يعود من حيث ما خف نزل. هذه الطوافل والشوت مريف ونجود، لب الدعاوي بالنفاق.